بلاتي، الا ضاع لك التليفون انت كتفرج في هذا الفيديو هذا، واش les appels والواتساب والتصاور ديالو والنوامر كلشي محفوظ؟ الا قلتي اه، فهاد الفيديو ماشي غير طلع، ولكن الا قلتي لا، فهاد الفيديو لك. بزاف الناس كيجيو عندنا المحل كيقول لك التليفون تهرس ليا، ولكن ماشي مهم التليفون، ولكن المهم هو التصاور والنوامر اللي فيه. انا باغي ناخذ تليفون اخر، ولكن هذا فيه تصاور وفيه النوامر اللي مهمين فيه. اشنو درتي باش هاد التصاور وهاد النوامر يبقاو محفوظين؟ تبع معايا المراحل بالضبط اللي غندير باش المرة الجاية من يضيع التليفون، اي لحظة من اللحظات، تلقى التليفون ديالك فيه كلشي اللي في التليفون: التصاور، les appels، les SMS، وحتى الواتساب ديالك ب l'historique ديالك. زيد على هادشي، ماشي غير هادشي بوحدو، بل حتى التطبيقات اللي كانوا في التليفون الاولاني غيتحولوا automatiquement للتليفون الثاني بال login وال mot de passe. يعني ملي غتحل الفيسبوك، ما يطلبش منك ال mot de passe، ما يطلبش منك ال login، déjà عاقل عليه و déjà عارفه، واخا هو في التليفون جديد. تبع معايا مزيان باش المرة الجاية ما ترجعش عندي وتقول لي التليفون ضاع، واللي مهم في التليفون هما التصاور و les SMS و les appels والواتساب اللي فيه. المهم، اول حاجة كنمشي للتطبيقات. من بعد التطبيقات كنمشي كنقلب على جوجل. من بعد جوجل قلنا كنمشيو sauvegarder. انا déjà كندير enregistrer للتليفون ديالي كامل كما كتشوفوا. التطبيقات، 20 تطبيق اللي حافظ ليا. تصاور انا مديزاكتيفيهم، les SMS محفوظين، l'historique ديال les appels وال paramétrage ديال التليفون، بمعنى les codes wifi اللي مدخل، بال login ديال ال mot de passe ديال les applications ديالي كاملين، كلشي محفوظ في هذا ال paramétrage ديال التليفون. تصاور، كنمشي هنا كناكتيفي ال sauvegarde ديال التصاور، كناكتيفي ال sauvegarde. فكما كتشوفوا دابا automatiquement التصاور ديالي كيتحفظوا. voilà، دابا التصاور هما ولاو كيتحفظوا في جوجل. l'historique ديال les appels كما قلنا، les applications اللي عندي و les SMS اللي عندي وحتى les appels، وكلشي محفوظ هنا. هذه الخطوة الاولى اللي غندير باش التليفون المرة الجاية نلقاه حافظ ليا كلشي على داكشي. المسالة الثانيه، دابا غنمشي للواتساب، غنمشي لثلاث الشريطات اللي كاين هنا، paramétrage، غنمشي discussions وغنهبط لتحت، غنلقى sauvegarder، غنكليكي عليها. ديما غنحط ضروري ندير جيميل هنايا. من بعد بغيت الفيديوهات تما يبقاو، غنكليكي على الخيار ديال الفيديوهات وغنكليكي sauvegarder. و après، قبل ما نكليكي sauvegarder، غنجي هنا fréquence وندير toujours. انا يوميا بغيتو يبقى sauvegarder الواتساب بوحدو، automatiquement sauvegarder ليا. اذا غندير toujours، وهنا بالتالي الواتساب ديالي غادي يوميا كيتسجل، يوميا كيتحفظ في جوجل. والمسالة الاخيرة اللي غنوريك هي بالنسبة les contacts. غتمشي l'appel، ال contacts، اتاكد ليا من واحد المسالة مهمة اللي هي واش انت ملي كدير اضافه ديال نمره جديدة كتطلع لك هذه الخاصية بحال هكا. واش كتطلع لك هذه الخاصية بحال هكا؟ normalement ما خصكش تخليها enregistrer sur le téléphone، ولكن غتعزل واحد من جوجل اللي انت مدخلهم. غتلقى جوجل ديالك اللي كاين هنا، فغتعزل واحد منهم وتدخل فيه النوامر. مثلا انا غنعزل هذا، فهذا هنا غيبقاو يدخلوا النوامر اللي انا كندير لهم enregistrer. فكما شفتوا، طريقه بسيطه، ولكن هذه الطريقة البسيطة غتخلي جميع الخصوصية ديالي في التليفون محفوظه، ونقدر automatiquement في اي تليفون جديد، une fois ندخل جوجل ديالي، كيرجعوا لي كل شيء كما انزل. يعني يرجع لي الواتساب، يرجعوا لي les applications، رجعوا لي التصاور ديالي، رجعوا لي النوامر، رجع لي كل شيء. ما غنهزش الهم ديال تصاوري، واتساب، نوامر. une fois التليفون ديالي كيضيع، انا عارف automatiquement باللي النوامر والواتساب والتصاور كل شيء مسجل ومحفوظ. نتلاقاو في حلقة اخرى في معلومة جديده. Subscribe to my channel.